السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة EMT كوتش. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الفيتال ساينز أو العلامات الحيوية، وهنحاول نقسمها تقسيمة ظريفة كده علشان نجمع بيها كل العلامات الحيوية والموضوع يبقى سهل بالنسبة لحضراتكم. أول حاجة الريسبونسفنس أو الاستجابة، وهنا هنتكلم عن الأفبو سكيل والجلاسكو كوما سكيل، ودول اتكلمنا عنهم في الحلقتين اللي عدوا، تقدروا حضراتكم ترجعوا ليهم. تاني حاجة هنتكلم عن الريسبيراتوري أو التنفس، هنتكلم فيها عن الريسبيراتوري ريت والبلس اوكسيمتري والاي تي سي او 2، يعني معدل التنفس، معدل التشبع بالأكسجين، ونسبة ثاني أكسيد الكربون. بعد كده هنتكلم عن الكارديوفاسكولار، القلب والأوعية الدموية، وهنا هنتكلم عن البلاد بريشر والبلس، ضغط الدم والنبض. آخر حاجة others vital signs، علامات حيوية أخرى، وهنا هنتكلم عن التمبريتشر والبيوبلز والبلاد جلوكوز والنيوروجينيك فانكشنز، يعني درجة الحرارة وحدقة العين، نسبة السكر بالدم والوظائف العصبية. بنقيس الريسبيراتوري by monitoring the rise and fall of patient's chest, as one breath is a complete cycle of inhalation and exhalation. يعني بيتم قياس التنفس من خلال مراقبة ارتفاع وانخفاض صدر المريض، حيث أن النفس الواحد هو عبارة عن دورة كاملة من الشهيق والزفير. We count for a full minute، يعني بيتم عد دورات التنفس لمدة دقيقة كاملة. and assessment the rate and quality، يعني بنقيم معدل وجودة التنفس. The patient should not be told that the breathing is being counted so as not to change the breathing rate. In children under 6 years old, abdominal breathing is obvious, so it's possible to count abdominal movements. يعني يجب عدم إخبار المريض بأن عملية حساب التنفس تتم حتى لا يتغير معدل التنفس باللا شعور. وفي الأطفال دون سن 6 سنوات يكون التنفس البطني واضحا، لذا من الممكن حساب حركات البطن. respiratory rate ranges، معدلات التنفس حسب الفئات العمرية. first in adults between 12 to 20، يعني في البالغين من 12 ل 20. in children from 15 to 30، في الأطفال من 15 ل 30. in infants from 25 to 50، يعني في الرضع من 25 ل 50. in normal breathing chest expansion on inspiration should be the same or similar on each breath. The chest wall is symmetrical. Accessory muscles, neck and shoulder, are not used. Diaphragm muscle are functioning and there is no paradoxical movement. The chest and abdomen move in the same direction on inspiration and expiration. يعني في التنفس الطبيعي يجب أن يكون توسع الصدر عند الشهيق متماثلا أو مشابها في كل نفس، جدار الصدر متماثل، ولا يتم استخدام العضلات الإضافية زي عضلات الرقبة والكتف، وتعمل عضلات الحجاب الحاجز بشكل طبيعي. لا يوجد حركات متناقضة، يتحرك صدر وبطن المريض في نفس الاتجاه عند الشهيق والزفير. الجزئية الثانية في الريسبيراتوري SpO2 أو البلس اوكسيمتري، يعني نسبة الأكسجين في الدم. assessment used to measure oxygenation، يعني تقييم يستخدم لقياس نسبة الأكسجين في الدم. SpO2 or pulse oximetry، نسبة الأكسجين في الدم. measures oxygenation of red blood cells hemoglobin، قياس نسبة الأكسجين في خلايا الدم الحمراء أو الهيموغلوبين. The normal range in SpO2، نسبة الأكسجين الطبيعية في الدم from 94 to 99، يعني من 94% ل 99%. في حالات COPD patient from 88
to 92، يعني من 88% ل 92% يعتبر معدل طبيعي في حالات السدة الرئوية المزمنة. Remember, NCO poisoning will show high fully saturated of SpO2. يعني خليك فاكر إن في حالات التسمم بأول أكسيد الكربون سيظهر المريض متشبعا بنسبة الأكسجين في الدم، وعلشان كده لا تنخدع بنسبة الأكسجين عند حالات التسمم بأول أكسيد الكربون، لأنه هيدي نتائج غير دقيقة وهيظهر المريض عندك نسبة التشبع بالأكسجين عنده عالية جدا. Smokers usually have decreased SpO2، يعني عادة ما يكون لدى المدخنين انخفاض في نسبة الأكسجين في الدم. الجزئية الثالثة في الريسبيراتوري ال EtCO2 أو الكابنوغرافي، نسبة ثاني أكسيد الكربون. Assessment tool to determine ventilatory status and measures exhaled، أداة تقييم لتحديد حالة التنفس وقياس الزفير. EtCO2 used commonly in sedated, unresponsive and respiratory cardiac patients، يستخدم عادة في المرضى المهدئين وغير المستجيبين والمرضى المصابين بأمراض الجهاز التنفسي والقلب. Normal range from 35 to 45، المعدل الطبيعي لنسبة ثاني أكسيد الكربون من 35 ل 45. Abnormal breathing patterns، أنماط التنفس الغير طبيعية. هنتكلم عن أكثر أنماط غير طبيعية للتنفس مشهورة. أول حاجة التاكيبنيا، إثمين increased respiratory rate، سرعة التنفس وهنا بيكون في زيادة في معدل التنفس. تاني حاجة براديبنيا، إثمين decreased respiratory rate، يعني بطء التنفس أو ضيق التنفس وهنا بيكون في انخفاض لمعدل التنفس. هايبريبنيا، It means increased depth and rate of breathing، فرط التنفس وهنا بيكون في زيادة في معدل وعمق التنفس. Apnea، It means absence of breathing، انقطاع التنفس أو غياب التنفس وهنا طبعا بيكون في عدم القدرة على التنفس. وهنتكلم كمان عن بعض أصوات التنفس. أولاً normal lung sounds، أصوات التنفس الطبيعية. أولاً الفيزيكولار breath sounds، يعني أصوات التنفس الحويصلية. Its soft low pitch can be heard throughout the lungs. Inspiratory time is longer than expiratory time approximately 3 to 1، يعني بتكون أصوات ناعمة منخفضة النبرة يمكن سماعها في جميع أنحاء الرئتين. وقت الشهيق اللي هو بنرمز له بآي بيكون أطول من وقت الزفير اللي هو الرمز بتاعه إي، بيكون تقريبا بمعدل من 3 ل1. ثانيا أصوات التنفس الغير طبيعية abnormal lung sounds. 1 fine and coarse crackles, rails and crepitation، يعني أصوات الكركرة أو الفرقعة ودي بتكون أحيانا أصوات ناعمة أو أصوات خشنة. Discontinuous, explosive and non-musical adventitious lung sound، normally heard in inspiration and sometimes during expiration، يعني ده صوت رئوي عرضي ومتقطع متفجر وغير موسيقي يسمع عادة أثناء الشهيق وأحيانا أثناء الزفير. Fine crackles are softer, shorter in duration and higher in pitch than coarse crackles. الفاين crackles بتكون أكثر نعومة وأقصر في المدة
وأعلى صوتا من الكورس كراكلز. الكراكلز بيكون السبب بتاعها fluid or secretions in the airway، يعني بيكون دليل على تواجد سوائل أو إفرازات في مجرى الهواء. وبتظهر الكراكلز في حالات COPD والهارت فيلير، اللنج فايبروسيس والنيمونيا، يعني بتظهر في حالات السدة الرئوية المزمنة، حالات فشل القلب، حالات التليف الرئوي، وحالات الالتهاب الرئوي. الصوت اللي بعد كده الرونكاي continuous gargling or bubbling sound typically heard during both inhalation and exhalation، يعني ده صوت قرقرة أو فقاعات مستمرة تسمع عادة أثناء الشهيق والزفير. These sounds are caused by movement of fluid and secretions in large airways، يعني الصوت ده بينتج عن حركة السوائل والإفرازات في مجاري الهواء الكبيرة. الرونكاي بيحصل في حالات COPD، الكرونيك برونكايتس، الأزمة، السيستيك فايبروزيس والنيمونيا، يعني حالات السدة الرئوية المزمنة، التهاب الشعب الهوائية المزمن، حالات الربو، التليف الكيسي والالتهاب الرئوي. الصوت اللي بعد كده معانا pleural friction rub non-musical and described as the sound made by walking on fresh snow. ده صوت غير موسيقي ويوصف بأنه مثل الصوت الناتج عن المشي على الثلج. البلورال فريكشن رب بيحصل في حالات النمونيا، البلمونري امبوليزم، الشيست انجريز والبروكن ريبس، في حالات الالتهاب الرئوي والجلطات الرئوية، في حالات إصابات الصدر وكسور الضلوع. الصوت اللي بعد كده معانا الويزنج أو الصفير high pitched whistling noise، بيكون صوت صفير عالي النبرة، بيكون دليل على narrowing of airways، دليل على وجود ضيق في مجرى الهواء. الويزنج بيظهر في حالات الأزمة mild to moderate during exacerbation، COPD، الإمفيزيما والهارت فيلير. بيظهر في حالات الربو من الخفيف إلى المتوسط، في حالات السدة الرئوية المزمنة، في حالات تضخم الرئة وحالات فشل القلب. آخر حاجة عندنا stridor abnormal high pitched sound you make when you inhale or exhale. صوت السترايدر أو الصرير، وده صوت غير طبيعي عالي النبرة يصدر عند الشهيق أو الزفير. Stridor is the sign of a blockage within the upper airway، يعني صوت السترايدر دليل على الانسداد في مجرى الهواء العلوي. وبكده يكون وصلنا لنهاية الحلقة بتاعتنا النهاردة. شكرا جدا لوقت حضراتكم. يا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة، يا ريت ما تنسوش اللايك والشير.